السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك؟ ان شاء الله بخير حجي. حفظك الله. حجي، شنو انجازاتك خلصتها بالعراق؟ انجازاتك بالعراق، يعني مستقبلك شنو هو؟ والمستقبل مال العراق هو المستقبل مجهول بالعراق، ما حد يقدر يعرف مستقبل. يعني اي مستقبل ما قدرت المجهول تسوي. مجهول، لانه ليش المستقبل مجهول؟ لانه ماكو فرد هدف واحد الانسان يمشي به صحيح. اولا، ثانيا يعني كثرة الموظفين، كثرة الطلبة اللي خريجين اغلبيتها قاعدة من العمل. ماكو واحد مثلا، قبل كانوا يتعين، يخلص دراسة يتعين، هسه الاف المهندسين الموجودين والاطباء والكوادر الطبية كلها قاعدة، ليش؟ هالشباب وين نوديها؟ ليه تخليها هيك؟ يعني مستقبل ماكو بالعراق. احنا ما نقول مستقبل، قلت لك مجهول، يعني ما معلومة عندنا، المستقبل المجهول ما معروف شنو هي، اما الانجازات اللي تقومون بها هسه.